ممكن حتى بيفهمني ايه ده، يعني ده ايه ده، في حاجه غلط مش عارف. تعالى انا اقول لك ازاي تاخد بيتزتين بالحجم العملاق ده وببلاش. بص يا زميلي، انا هغرقك بيتزا النهارده. بص بقى، بص يا نهار ابيض يا جدعان، حجم ايه ده، ايه كل ده، حجم كبير قوي. تعالى اقول لك بقى ازاي تاخد البيتزا دي وعليها البيتزتين دول وببلاش. فمبدئيا كده العرض ده عرض يوم الاثنين، كل يوم اثنين كده في عرض بيتعمل. تعالى اقول لك بقى ازاي تستفيد بالعرض ده وازاي تاخد بيتزتين كبار جدا وببلاش. مبدئيا كده اول حاجه دي بيتزا بالزيتون، ودي تاني حاجه اللي هي البيتزا البيبروني، وتالت واحده بيتزا عملاقه جدا ودي اللي هي بيتزا الرانش. انا بصراحه مش عارف ابدا بقى واحده فيهم، هم كلهم بصراحه شكلهم جامد جدا. فتعالى بينا بقى نبدا اول واحده اللي هي بتاعه الزيتون. هو مبدئيا كده هو سالني كده سؤال، قال لي عايزها سميكه ولا رفيعه؟ فقلت له بصراحه عايزها رفيعه. فدي كده البيتزا الرفيعه من بيتزا هات. هي رفيعه محمصه قوي يعني، فاكره شكل السلايزايه. بسم الله. هو انا دلوقتي بصراحه بندم ان انا ما قلتلوش عايز سميكه، حاسس ان السميكه كانت تبقى هي، حاسس ان ما فيهاش خالص يعني، رفيعه قوي وبعدين محمصه قوي. تمام ماشي شغاله. نخش على ثاني واحده وهي بيتزا البيبروني. تعالوا برضه نقطعها، السلايز هنا كبير قوي. تعالوا بينا نقول بسم الله. جامده قوي، جامده قوي البيبروني. طيب البيبروني عجبتني جدا، بس بصراحه تاني هقولها ان انا كنت عايز اطلبها، لو اطلبها بعد كده اطلبها سميكه، مش هطلبها رفيعه خالص، لان حاسس ان هي محمصه قوي او هم محمصينها قوي، فانا حاسس اني باكل حاجه ناشفه. فنسيبنا من بيتزا البيبروني ونخش على اخر واحده وهي رانش. بس قبل ما نخش على رانش اقول لك بقى الحوار العرض. فمبدئيا كده العرض ده من بيتزا هات، كل يوم اثنين لما بتطلب من بيتزا هات بيتزا كبيره بتاخد عليها بيتزتين هديه نفس الحجم ده. بصراحه الحجم انا كنت متوقع ان هو يبقى صغير، فكره ان هو حجم وسط، فكنت متوقع بقى ان انا حاجه مثلا صغيره او اي كلام، فلا لقيت حجم بصراحه كبير جدا. بس نصيحه لو اي حد يطلبها بعد كده يطلبها الطبقه اللي هي السميكه مش الطبقه الرفيعه. طيب نسيبنا بقى من البروني ونخش على اللي بعدها وهي رانش. وانا اللي عارفني عارف ان انا بعشق حاجه اسمها رانش. اوف يا جدعان كبيره قوي. فدي كده البيتزا رانش. انا حاسس بص يا جدعان هي اكبر من وشي اصلا. فمبدئيا كده ندوق الرانش وبعد كده اقول لكم بقى العرض ده كله بكام، يعني العرض ده كله من بيتزا هات عامل كام. انا كده كده قلت لك العرض هو ايه وعباره عن ايه وازاي تستفيد بيه. بس تعالى اول نشوف البيتزا الرانش بتتكلم بتقول ايه. يا ريتني كنت جبتها سميكه. ده كده السلايز بتاع الرانش. تعالى بقى ندوق نقول بسم الله. طيب يا بيتزا رانش عجباني، بس حاسس ان في طعم توم جامد جدا. مش عارف بصراحه طعم التوم ده جاي من ايه، بس حاسس ان في طعم توم جامد قوي باين قوي في بقي. طيب واحنا كده كده اصلا مش جايين نقيم بيتزا هات، لان بيتزا هات كده كده معروفه. بس انا النهارده حبيت ان انا اجيب لك العرض اللي هو بتاع عرض كل يوم اثنين، عشان نشوف مع بعض كده ونشوف بيتكون من ايه. هو تمام العرض ممكن حلو جامد جدا، فكره انه واخد بيتزا كبيره واخد معاه بيتزتين وسط وحجمهم كبير برده بصراحه. بس على فكره بقى سعر العرض ده ان هو عامل 205 جنيه. فهل 205 جنيه دي انت ممكن تجيب بيها بيتزا مكان تاني وتكون احسن، ولا انا شايف ان هي بصراحه كويسه يعني. انت لو داخل انت مثلا وثلاث صحابك على البيتزا الكبيره جدا دي، انا شايف ان هي تكفيك جدا. لو انت صحابك مثلا وقسمتوا الفلوس انا شايف ان هو يبقى عرض كويس جدا. فبس كده ده كان عرض يوم الاثنين من بيتزا هات. اعمل منشن كده لصاحبك قول له يلا بينا نطلع على بيتزا هات يوم الاثنين نتبرشق بيتزا من عندهم من هناك ونقوم راجعين تاني. فبس كده لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك فول بيج. عايزين نوصل ل 100,000 في اقرب وقت. سلام.